دي هي باش نبداو، واش نروحو نشوفو؟ صالون. نبداو ب le salon، يلا على بركة الله. بسم الله. تفضلوا. الله يبارك، بسم الله بسم الله، ما شاء الله. أزول فلاون، مرحبا يسون زاد ديكو اسا اقلنا غيف قايث. ما جيناش باش نديرو tourisme، mais ما قدرناش ان ما نجوش les plages وما نستمتعوش بالمواقع السياحية الموجودة هنايا في بجايه. mais bien sûr رانا هنايا باش نسلمو le salon اللي كانت خدمته l'architecte ديالنا دي هي la famille لونيس. يا درا واش الديكور خيرت لهم؟ باش تعرفوا تبعونا. كونك هانية أميرة، كملي التحويسة تاعك بعقلك وأنا ندي المشاهدين معايا إلى دار لونيس. les travaux بداو bien sûr، بصح يلا نشوفوا مع دي هي وين راهم واصلين. Donc il n'est plus question نهضروا على un salon de 20 mètres carrés parce qu'on a intégré le balcon, دخلنا la cuisine، دخلنا le hall، donc la salle à manger ولات في le hall. On a récupéré هذاك l'espace اللي كان un espace de circulation، donc تما le salon ما قعدش في 20 mètres carrés، il a été agrandi. في هذا المشروع عائلة لونيس حبت تكبر le salon تاعها. Et ben pour le coup, Dehia n'a pas fait les choses à moitié. كسرت le mur de séparation بين الكوزينة et le salon و ولا يطل تاني على le hall. On a laissé les murs en blanc pour faire valoir le meuble TV. حبينا quelque chose d'exceptionnel. Carrément le mur, donc خرجنا le mur، درنا خدمنا un meuble TV يكون وين خدمنا le plein et le vide، كاين rangement وكاين تاني un traitement، un habillage تاع le mur. Donc في le rangement lui-même خدمنا une partie تكون niche apparente et une partie fermée اللي تقدر تحط فيها، يحطوا فيها la famille، يحطوا فيهم دوزان sans ما يبانوش. Donc c'était un mur qui est quand même assez chargé, assez étudié. Donc les proportions, les couleurs, les éléments verticaux, les éléments horizontaux. Il y avait la porte اللي درناها في le balcon باش نخبوه l'espace technique، كان لازم تتخدم تاني. ماشي غير الصالون اللي تعاود، تعاودت كامل الدار بلا ما نمسو الكوزينة bien sûr. كيما راكم تشوفوا رانا لحقنا la phase finale des travaux. دوكا حنبداو la décoration et l'ameublement. ال meuble والحق راهو تحت يسنى، donc malheureusement ما حش تعيشوا معنا هاد اللحظات. Il y aura des surprises et pour la famille et pour le téléspectateur. وهنا يكمن le défi. كاين بزاف des touches décoratives اللي حيبانوا par la suite. Je veux pas tout dévoiler دوكا، mais une fois تشوفوهم يتفهموا le sens, même le sens des gestes اللي مخدومين، ils sont tous étudiés. Les travaux ont bien avancé. دي Et voilà le dernier détail. سهرت على les détails والحق le jour J. Oui. دي هي زول الزول ابوك الله. لاباس روزا، سلامة. لاباس الحمد لله، انت ça va؟ لاباس. جاو مالين دار فايمة وروزا. Voilà، حبيت نسخة من وين؟ دي بجويين. Alors يا درا روزا وفهيمه واش راكم تستناو؟ نستنى المفاجأة اللي حضرتنا دي هي. دي هي. Voilà. وكيفاش راح تكون ان شاء الله؟ ان شاء الله نبغى المفاجآت كبيرة. تساعدك. تساعدك. تم ربح كيما تصورناها ان شاء الله. ان شاء الله ثم ربح. ان شاء الله. دي هي باش نبداو، واش نروحو نشوفو؟ صالون. نبداو ب le salon، يلا على بركة الله. بسم الله. تفضلوا. الله يبارك. بسم الله بسم الله، ما شاء الله، الله يبارك، يعطيكم صحة. مشاهدينا، باش نحطوكم في الصورة، يلا نتفكروا كيفاش كان الصالون وطبعا نكتشفوا كيفاش ولا. والله غير يهبل. صح. والله يعطيكم صحة. فهيمه سنيتي هكذا فهيمه la maman، روزا la fille. La fille. والله وروزا اللي ما ربحت. سنيتش هكذا. ايه. ما نجي اتحمج انا ضد هكا. صح. والله الله يبارك، يعطيكم صحة. اموك t'imaginer اليوم راح ن pratiquer كاع شوية تقبيلي ثغوري، كيفاش imaginيتي؟ شنو حاجة هكا. Normal, une caisse simple, c'est tout, mais حاجه simple mais bon. الصباح تقلقة خمة جاي في حلمت كيفاش يكون كيفاش امك ذا دوفور امك ديلي ملم تزوار ملي سي فغ différent, mais دوسير وفيغ différent ديك عمير, surtout ال balcon ها ال balcon. وسع اكثر كيما خير من اللي كان بان l'espace تاعو كي كان مغلوق كامل. هنا كي دخلنا le salon واش شفتي؟ هذا la décoration تاع la télé voilà. انا شفت البالكون. رانا رايحين oui هذاك حاجه واحده اخرى كاع نحكيو عليها, mais عندها الحق روزا. On va commencer. دهيا برافو يعطيك الصحه. هذا c'est ما فهمتش انا هي est-ce que هذه كيفاش نقولوا rangement, elle fait est-ce qu'il fait partie de la décor يعني intégré ولا كيفاش نسموهم les bahuts ولا meuble؟ هذا أميرة, c'est vraiment, c'est joindre l'utile à l'agréable. Donc هنايا il est utile, c'est un meuble de rangement. Donc كاين une partie rangement, tu peux ouvrir, تقدري تفتحي. Donc كاين des rangements. Voilà. Donc حنايا خدمناه في la verticalité. هذا باش يمد لنا plus de يكون élancé le salon. خدمنا donc des panneaux هنا يكون rangement مغلوق, mais هنايا خيرنا خلينا des دهيا من فضلك احكي لنا على les inspirations تاعك في هذا المشروع. L'inspiration, c'était ما حبيتش ندير حاجه اللي موالفه نديروها في parce que انا شفت بلي هذا l'espace فيه عنده خصوصيات تاعو, il fallait le démarquer, il fallait concevoir على حساب la famille, على حساب l'espace. روزا, est-ce que déjà شفتي un meuble هكذا de rangement في كاش صالون؟ Non, jamais imaginé يديروا هكذا والله. C'est la première fois. انا وحده la première fois نشوف هاد. هذا مخدوم. هذه صح هذه هي. بدل normal ما شفت هذا ماشي اتحزري غاف. هضر استقبالي هضر استقبالي ما تبغي. C'est la première fois اتزرع. Ok, spécialement يكونوا donc c'est ça conçu par rapport à le salon. Une idée, c'est ta création, tu as vu ça quelque part, c'est quoi ça? Donc, c'est quoi ce chef-d'œuvre? Donc le chef-d'œuvre Amira, donc il a été كاين bien sûr des inspirations. L'architecte toujours il s'inspire par. Mais كي قعدت هنا في الصالون كنت نشوف هذا. C'est large, c'est vrai. Donc c'est من طرف للطرف même تروحي ديري bahut, ça va pas prendre كاع l'espace. ديا, on est curieux de savoir كيفاش تقربتي à ce point لواش كانوا حابين. Donc la relation مع la famille, c'était beaucoup plus مع روزا. Parce que روزا كنا نتهضروا في التليفون même كنت نمد لها l'avancement, je la rassurais تاني pendant les travaux. كي كما نسينا في les travaux كنت دائما مع هي في التليفون هي تقسيني واش نحب واش تزيد لي واش نشونجي. كنا نتفاهموا bien الحمد لله هي تسمع ليا وانا نحكي لها كامل les détails اعطيها صحه. انا حبيت نسقسيك هي par rapport les couleurs, j'aime bien. واش رايك فهيمه؟ الله يبارك. عجبوك les couleurs؟ تحبي هاد الالوان؟ اه D'accord. وانت يا روزا وين راكي لابسه ال marron؟ Oui. J'aime bien la كيف كيف c'est par rapport بالك l'espace. C'est par rapport à l'espace. كاين تاني un petit point, un petit qu'on a remarqué نهار اللي جينا, la porte elle a les couleurs هادو. C'est vrai. Donc on a essayé تاني parce que حنايا c'est important d'avoir une relation visuelle تاع الدار شغل les couleurs هادو تلقايهم هنا تلقايهم. Donc بدينا خدينا la porte شفنا les couleurs et on a essayé de les Bravo, bravo, bravo. انا نقول برافو ما خليتهمش هما يقولوا parce que عجبتني والله عجبتني. الله يبارك. Bonne idée. ايه très bonne. الله يهديه. صحيت يعطيكم. صح دوكا عندنا le salon, l'espace اللي تقعدوا فيه واش رايكم les fauteuils واش رايكم فيهم؟ هم شباب. صح هاكو تقولوها صح كي رانا face caméra ولا؟ Non, نقولها من قلبي. لو كان شفتهم واش ملاح نقول لك واش ملاح. اه هذه directe. Directe هي نشدوا روحنا هي الملهي ولا نشدوا روحنا وكان نروحوا واحد العفسه كيما رانا هكا en face لينا تحبها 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 فهيمه تموت عليها ما تقدرش تعيش بلا بيها. نهضر فو زمور هذا نو زمور شفتيه papier peint اللي justement est-ce que درتيه par rapport que فهيمه تحب الزيتون؟ Exactement, oui, parce que oui, parce que هضرنا معاها déjà على بالي بلي déjà la première chose اللي قالت لي من قبل قالت لي est-ce que رحتي لازمور سكوساكي اساس سكوساكي اني خدامه اني donc راح غالا. C'est pour ça درنا un coin Exactement. Papier peint. بالورق نوزمو دوكا. Un revêtement mural. ما تروحيش واسمها اللي تروحي؟ ثامورت. ثامورت وين جايه؟ تسمع ايت ادريس. ايت ادريس، ايت ادريس هتا ذاكيا، ايت ادريس هتا ذاكي. تخافي تلقايها تطلع فوق الحيط؟ C'est possible. واش رايك فهيمه؟ لا غير الله يبارك. صح. الله يعطيهم صحة. Un peu de verdure ڨوخام, parce que Fahima, c'est une femme qui aime vraiment, تحب الطبيعة وتحب la nature، و d'ailleurs تغرس هنا، تغرس في ثامورت، وين تروح elle a la main verte، ياك؟ Voilà. إي نغدا ذا اش تحكي ساكن وزمور. L'histoire تاع c'est un revêtement mural اللي درناه. Donc l'histoire, c'était كانت حنا bon عندنا هذاك le mur, il fallait faire une touche de décoration، وحنا مع les discussions مع la maman تاع روزا، donc فهيمه، فهمنا بلي c'est une personne اللي تحب تغرس، تحب la nature، تحب تقضي كامل la majorité تاع وقتها في الخلا كيما نقولوا حنايا، c'est ثامورث et cetera. Donc حبينا rappel تما رحنا في la thématique اللي تحب la maman تاع فهيمه، la maman تاع روزا. قولي لي، حتولي تقعدي هنا هنا وين فهيمه؟ Chaque ساعة وين. غاني قادو في هذا تقريبا هذا تقول غير ثورة الشغل وتسيقي غان كازم موري فوق دي صار اللي تقريبا نهار نهار. هذا تصاغ ذاكي إني ياسر. Officiel. L'espace عندها في القيمة ثورة. خلاص. تفتح الطاقة. الزراغ. Donc toujours هنا في la baie vitrée, on l'a habillé par des les rideaux. Rideaux. Les rideaux اللي كاينه la couleur اللي rappelle. واش رايك فهيمه؟ Les rideaux كي دخلت فرحوني بزاف. On a tendance كاع les femmes يحبوا les rideaux. On a un faible pour les rideaux, surtout في رمضان هكا، في هاد les périodes نشرو des rideaux جداد, on change des couleurs. Est-ce que les couleurs ساعدوك فهيمه؟ ايه ساعدوني بزاف. ماشي كاين قدامك، استناي تشوفي، ماهيش تشوف. ساعدوك les couleurs؟ ساعدوني. Eh ben نقول لكم صحتكم، هذه c'est la première partie برك، مازال كاينين deuxième partie. هيا دي هي نروحو مورا روزا، نقولوا دي هي، allez allez allez، دي هي، allez allez allez. دي. Puisque vous êtes acclamée comme une star, وش هو إحساسك؟ شفت la réaction تاعهم، حسيت une satisfaction. Donc الحمد لله لحقنا واش حبوا، parce que l'essentiel كامل الخدمه تاعنا والتعب تاعنا مع الفريق تاع دزاير ديكو، c'était vraiment باش نلبيو الطلبات تاعهم. كي شفتهم بلي فرحوا، بلي c'était plus que leur attente، كانوا يستناو، bon, يستناو نعاودوا لهم salon, mais on a dépassé leur attente, c'était ça notre satisfaction et notre fierté. وكالعادة وبشعار كيف كانت كيف صارت، يلا نعاودوا نتفكروا بعض الصور من المشروع، كيفاش كان وكيفاش ولا. روزا، هذا واش طلبتي؟ Oui. هنا واش كان كاين؟ انتيا فكريني. كاين هذاك le rond حكم l'espace كامل. هذاك القوس هذا كان يعجبك القوس؟ Non. OK. يبقي l'espace مره. يبقي l'espace. هنايا كان كذا ومن بعد هنا كان فارغ، c'est ça؟ C'était un espace perdu لهنايا. Donc حنايا واش درنا؟ L'espace هذا on l'a aménagé, intégré مع les autres espaces, fusionné. Donc هنايا toujours la relation visuelle تكون le rappel de couleur راهو مع le gris, parce que هاد la paroi. هذه ثاني باش نقولوا بلي هاد la paroi ما كانتش، درتيها ماشي اعتباطا، على بالك علاش درتيها؟ درناها c'est pour séparer l'espace jour مع l'espace nuit, parce que les chambres راهم ملهيه. D'accord. واش رايكم في انت déjà نشفى كي دخلتي؟ Voilà، روزا قالت لي الحاجه الاولى اللي عجبتني. وشنو عجبتك؟ Séparation ولا ال décor؟ Les deux, la décoration. Ah bon? Mais là, c'est ton coin apparemment. C'est coin كامل. فهيمة. واش رايك؟ كي دخلت حسيت روحي ماهوش داري. انا نبيع لك، روحي نبيع لك. وحنا داخلين فيه ما تقول لي يا درا الكوزينه تاعي لا ما قاسوهاليش، يا درا الكوزينه تاعي لا. Promesse tenue, ما مسيتيش الكوزينه. C'est normal que كانوا مقلقين على دارهم parce que déjà دخلنا حنديروا une intervention على un espace في الدار، وهما le cas تاعهم c'est que دارهم جديده، تخدمت récemment, dalle de sol جديده، كانوا عاودوا ال faux plafond et tout, donc الكوزينه غير كيما اللي خدموها. Donc حنا جينا intervention في دار جديده, c'est un cas différent de واش كنا نشوفوه, donc c'était normal l'inquiétude تاعهم, elle est justifiée. كوزينه والله. وهذه la faïence. كيما خليناها. كيما خليناها. الشعره ما نقصتش فيها. كرولي نقص كل شيء. هي دزاير ديكو, on est des professionnels quand même. ما شاء الله. يعطيك الصحة. كي je vous ai rassurés، قلت لكم ما تخافوش، l'équipe elle est professionnelle. فيها confiance عليك، الحمد لله. الحمد لله. D'ailleurs انا je vois pas la séparation، صح دي هي هنا. Yes اميره. C'est vraiment بال millimètre près، يعني ما شاء الله، برافو لكاع l'équipe اللي خدمت. D'ailleurs ماشي غير هنا في الجايه، partout on essaie vraiment satisfaire ولا نرضيو الناس اللي دارت فينا ثقه، اللي شاركت معنا واللي دخلتنا لديارها. Exactement, parce que دخلنا لديار الناس، donc خدمنا في leur espace quotidien. كاينين اللي خدينا une partie تاع دارهم خدمنا فيها, donc il fallait vraiment faire attention et faire les choses d'une manière vraiment, c'est de la chirurgie. نقول لكم. Donc حبيت برك je vais lui poser une question, روزا، كي شافوا la 3D, est-ce que كانوا imaginaient هذا l'espace هكا؟ Non, انا كي قلتي لي ما فهمتش هذاك l'espace exact. Parce que فهمتها من بعد، وليت لها la 3D, mais حسيتها بلي ما فهمتش exactement. Oui, انا ما فهمتش بال début واش هاد l'espace اللي D'accord. روزا، بين la 3D والحقيقه دوكا؟ Bien sûr الحقيقه خير من الحقيقه خير. من الحقيقه خير من الخيال. خير من الخيال. قولوا لي، مدارين يجيكم des invités في رمضان؟ Oui, يجيو la famille. دوكا تعرضوها. كاينه la continuité تاع l'espace, شغل c'est un même espace vraiment, les invités راهم بلاصتهم. لا يعني كدي قيمين بكيو. الا مواسه نقصروا. دوكا قالت لكم كاين وين يقعدوا ضياف، ياك هكذا؟ هكاك. يتوغ الصالون دا مزيان مضيق، ثورات بين تفاس، الصالون يضحك. يشرح. ينشرح. نكون. صحيت. نتمنى لكم تكونوا ديما فرحانين. ان شاء الله. Parce que c'est vrai, le meuble, la décoration مليحه, mais اللمه تاع العائله هي اللي راح، voilà، هي اللي حتعمر هذا الدار، ولا واش قال؟ Exactement. وانت بنيتيها على هذا الاساس. Exactement, parce que اميره, des fois c'est des simples gestes, c'est des gestes simples نخدموهم، تعاود كامل تسمى الحياه تاع les gestes quotidiens تاع العائلات يتبدلوا على حسب l'aménagement اللي نوفروه، اللي يكون adapté à leurs besoins. شحال نمدوا لها la note اللي هي؟ اكثر من 100%. Alors دي هي واش نقولها، validé, validé. دي هي، برافو عليك، يعطيك 20 sur 20. صحيح. 20 sur 20. قولوا لي c'est شكون هو الاول اللي راح تعرضوه يفطر معكم في رمضان؟ قولوا اميره، اميره، اميره. مرحبا بك. انا انايا يا نقول لكم. مرحبا بدزاير ديكو. يعطيك الصحه يا toute une équipe. انا نقول لكم الصحه ولهنا ان شاء الله، ديما دار عامره وفرحانه بكم ان شاء الله. على بالنا بلي البنات تانيك راح يفرحوا، le papa aussi اللي يقدر هنايا يجي va profiter مع البنات تاعو. الدار راهي ضاويه كما قلتي، مشروحه، ان شاء الله تجوزوا فيها ايامات شابين. ان شاء الله الفرحه ديك. ان شاء الله. ان شاء الله، وبالك نروحوا نجوا للعرس نتاع روزا، عرضينا ياك؟ ان شاء الله. حنا وين نروحوا؟ معروضه من اليوم. معروضه من اليوم. ايا نقول لكم بالصحه ولهنا ان شاء الله، فرحانين. مليح. دزاير ديكو دارت كما نقولوا وعات وفات بالوعد تاعها. مليح. وفات. والنهار الله يبارك. بصح بخليكم ت profiter وتفضلوا تقعدوا في داركم، صحه ولهنا ان شاء الله. دي هي Power Girls، اروحي شنو فين نديروها، voilà قيمه فهمه. ونخليو الكلمة الأخيرة ل Power Girl ديهيا. Donc la famille تاع روزا نقول لهم مبروك عليكم، voilà، عتبة مربوحة، ان شاء الله تعيشوها بالصحة والهنا. Donc صحة رمضان، ان شاء الله كل كل ندي بخير. صحيت هي خدمت الحاجة اللي لا عليت ربي الخير نون مرة صحاب دزاير ديكو. دي هي صحيت، والله كل شيء خير ما كي d'imaginaire. Allez la famille, يعطيكم الصحة اللي استقبلتونا ومع هاد l'ambiance شابة مع البجاويات. Bon, c'est vrai, la table راهي فارغة, mais هي راح نبنجو مر الفطور ان شاء الله. نقول لكم يعطيكم الصحة, merci beaucoup لكامل الناس البجاية اللي استقبلونا احسن استقبال. ميرسي ديهيا على هذا الديكور اللي بزاف شباب واللي فرح العائلة تاعنا. Encore une fois نقول لكم يعطيكم الصحة لكل مرة ديروا ثقة في دزاير ديكو اللي مازالها متواصلة معكم. نعاودوا نرجع لكم في الاعداد المقبلة ان شاء الله. وطبعا ما تتمش فرحتنا حتى نشوفوا العائلة كامل التحقت بروزا وفهيمة باش يتجوزوا سهرة جميلة، أول سهرة من سهرات وسهرات وسهرات عائلية. إن شاء الله هتبان مربوحة وإن شاء الله صفحة جديدة ليكم لحياة جميلة وسعيدة. قدم لكم هذا البرنامج برعاية كل من AMK حباش Immobilier، CSM تقسيط، المجمع الصناعي لإسمنت الجزائر جيكا. قدم لكم هذا البرنامج برعاية الخطوط الجوية الجزائرية. في هذا الشهر المبارك نحمل في حقائبنا الشوق وفي قلوبنا الدعاء، ونعود حيث تنتظرنا الابتسامات مع الخطوط الجوية الجزائرية. رمضان كريم. الخطوط الجوية الجزائرية تتمنى لكم رمضانا كريم. تاني ستي جبتيني باش نشوف الدار، وين راح الضو؟ Bonjour, soyez les bienvenus. شفت ما الدار تسمع الكلام، بقيت غير انت. ها دير كوزينه وعليها الكلام، حتى انا نولي شاف. اه لا لا، على بالك شكون هو الشاف. الصالون هاي تاع مناسبات، قعدات، les matchs. ها صايي بديتنا ب les matchs تاعك. الدراري وين راهو؟ دوكا ما نسيتوش يسمعوا دراري. هذا هو le haut standing اللي كنت نحوس عليه. شفت هذا راه يشبع. سكن راقي، domotique، راحة وفخامة. AMK حباش Immobilier. بيناتنا ياك انا اللي نسيني. إذا كنتم عمالا أو متقاعدين وتحلمون بمطبخ عصري أو ترغبون في تجديد منازلكم وإضافة لمسة سحرية تجمع بين الأناقة والجمال، CSM تقسيط تقف معكم وتساعدكم في كل إجراءات القرض البنكي من تكوين الملف إلى غاية استلام مشروعكم بكل أريحية وثقة، ونضع بين أيديكم تشكيلة واسعة من المنتجات الكهرومنزلية والمطابخ العصرية المصممة حسب أذواقكم ومساحات منازلكم، كل هذا بالتقسيط المريح بما يتناسب مع ميزانيتكم. لا تترددوا في زيارتنا أو الاتصال بنا عبر الأرقام التالية. عندك bricole خفيف في دارك؟ جيكا عنده الحل. كيس جيكا بيطون تاع 10 كيلو، فعال، خفيف واقتصادي، اختياري بامتياز. مع جيكا عندك الحجم اللي يواتيك بالسعر اللي يهنيك.